قبل ما تصير كشخة وتروح تمشى بلندن تحت الأجواء الماطرة، هل تعلم عزيزي أن المظلة كانت قديما في القرون الوسطى والعصر الفكتوري للنساء فقط، وكانت مرتبطة بالموضة، واللي يمسك مظلة من الرجال يعتبرونه متشبه بالنساء ويعاقبونه. يعني الرجال تضربه الشمس أو تمطر عليه أو يلعن خامسه عادي، أهم شيء ما يشيل امبريلا، ما يشيل مظلة. ولكن مع مرور الوقت اندثرت هالعادة، لين صار الرجال يشيلون الامبريلا ويمشوا بالشوارع. عشان كذا